نولي لكم بلا فيديو تاع لي ماسك كيما وعدتكم كوم لا رونتري سكولار تاعكم اللي بريفو لو 4 نوفمبر. دونك عندنا ديفيرون تيب دو ماسك كيما راكم تشوفوا هنا في الطابله. كاين لي ماسك شيروجيكو هنايا، كاين كولور بلو روز نوار بلون، وهنايا سي اون تاي صغيره على لي هادوما علاش تاع لي زونفون. وهنا عندنا لي اف بي 2 وهذا الماسك اف بي 2 راهم هنا. وهذا سي ان ماسك en بلاستيك، وهذا سي دي ماسك وهنايا كان اف بي 2 افيك فالف راك تشوفوا هذا وهذا. وهنايا سي دي ماسك en تيسو، وهنايا سي دي اف بي 2 لافابل. دونك فوالا هنايا نوريلكم كيفاش بلي الماء. شوفوا كي نفرغ الماء ما يحبطش باش تشوفوا بلي ماشي مدرح. ها هاني نبوجي فيه هاني رياضي فوالا ما يتفرغش كاع باش تشوفوا بلي ماشي مدرح، تعرفوا بلي ماشي مدرح. سي لا بون كاليتي. ما هنا كي نمس والله شوفوا نمس هنايا ماشي كاع مشمخ، كي نمس منا ماشي كاع مشمخ. هنا حبيت نوري لكم شوفوا لو ماسك توجور لاستيك من الداخل اللي ديروه على وجوهكم. وهنا عنده اون باغ تاع شغل حديد، شغل صديق تقدروا تموديليوها ديروها باش تزيروها على نيفكم. فوالا باش تزيروها على نيفكم. دونك هادوما لي لاستيك من الداخل هاهم ليك، هادوما لاستيك من الداخل على الودنين. وهذه حديده هنايا جايه باش ديروا لا فون تاع نيفكم هنا باش يشد بيان، باش ما يدخل لا لي بوسيون تاع الناس. شوفوا هنايا نقطع الماسك ونوريكم لي ديفيرونت كوش كي على الانتيريور. دونك ها دونك فوالا هاي ليك. هاوليك بعد ما قطعتو يا 3 كوش هنا تاع اون، هذه تاع اللي جايه الداخل تاع الوجه. لا دوزيام كوش اللي في الوسط سي لا بلوز امبورطونط، واللي جايه من برا هاهم لي 3 كوش. سو كونسوم ما تشعلش فيه النار. ها كيما ها شوف البنات بدلت لا كولور تاع الماسك. علاش؟ باسكو كي شعلت شد لي النار هنايا، سمحوا لي. دونك بدلت الماسك درت واحد بيض. شوفوا كي نشعلوا النار لا فيب اللي قلت لكم عليها جايه في الوسط. ها ما يشعلش فيها النار، تنتكن بصح ما يشعلش فيها النار. دوك هنا كيما شفتوا كي شعلت النار شوفوا ما تكلش باسكو سي لا فيب. دونك هذا الماسك ماشي مدرح. باغ كونط لا درتو ليكسبيريونس فيها ماسك اللي شعلت فيه النار سي دو بابي ولا مخلط بين لا فيبر والبابي. دونك سي غراس هاد لا فيب اللي نبروتيجيو روحنا من الفيروس. البابي يبروتيج ريان دو تو. دونك شوفوا الماسك هاد لا كولور فونسي تاع البلو توجور برا ليكستيريور، وبيان سور لي من الداخل اللي هادي لا كولور كلير. وان ماسك شيروجيكال يشد ماكسيموم 4 سوايع. لا ما كانش مشمخ بزاف. دونك يفو شونجي بو 4 اور. ونوري لكم لا ديفيرونس بينو وبين حل الماسك اللي ندير لكم اف بي 2. هذا اف بي 2 دونك هذا 90% من الفلتراسيون، وهذا 95. وعنده لا ميم شوز هنايا. شوفوا هاد الحديده اللي تشد باش ديري بيان تدوري على نيفك يشد لك. وهذا هاوليك نوت ماسك الاف بي 2 عنده هذا عنده لا باغ تاعو الانتيريور وهذايا على الاكستيريور. وعنده لو توتال فلتراج تاعو سي 95%. وعندهم عنده 5 كوش بارابور هذا اللي عنده 3 كوش. دونك فوالا. وكيما قلت لكم هذا قلت لكم 4 سوايع على كان مشمخ ماكسيموم 4 سوايع. وهذا باغ كونط اون بو الغاردي 8 8 سوايع. دونك نفهمكم كيما باغ اكزومبل اللي عندها ولادها يروحوا للمسيد ولا تخرج دير لي كورس ولا دو بريفيرونس شيروجيكال جوتاب. ونقدر نكسبليكي لكم هاد لي ماسك شيروجيكال يكفوا الكوتيديان تاعك انت ولادك ولا راجلك ولا بور فير لي كورس ليكول اكسيتيرا. يوزاج سامبل تاع الكوتيديان تاع لا جورني تاعك. وهادوما يسون ريكوموندي هنا en France beaucoup plus pour les personnel médical dans le sens où ils sont confrontés directement l'épidémie هذه. c'est-à-dire عندهم دي مرض بالكوفيد. فوالا حبيت هنايا نوري لكم ماسك اف بي 2 اللي عنده اون فالف. حبيت نوري لكم هضرنا على اف بي 2 هنايا. شوفوا هنايا ما عند
سامبل عنده غير هنايا هاد الحديده اللي تشوف هذايا سي ان ماسك اف بي 2 لا ديفيرونس بين هذا وهذا سي عنده اون فالف سا بيرمي لا بيرسون اللي ديرو ميو ريسبيري كو هذا باسكو فيهم 5 كوش كاين الناس elles ont du mal à respirer بان ماسك اللي ما فيهش لا فالف دونك هذا يبيرمي دو ميو ريسبيري كو سولوي لا وهنايا اف بي 2 واحد اخر اون تيسيو فيه لا فالف ودوك تسقسوني وراهم لي 5 كوش راهم على الانتيريور هنايا سي ان فيلتر هاوليك نوري لكم خير وهذا لو فيلتر فيه 5 كوش ويلي لافابل لا ديفيرونس بين هذاك اللي وريتهم لكم وهذا يلي لافابل والاخرين سون جوتابل وهم ليك دوت كولور سي لي ميم سوف لي كولور كي شونس البنات حناوي في الدار كل واحد واش خير لا كولور اللي يحبها Et je termine avec masque en tissu, grand public, hein, lavable 30 fois. C'est-à-dire au bout de 30 مرة خلاص il vaut mieux تلوحيهم. Pareil, c'est un masque en tissu grand public, lavable 30 fois. Et je termine les masques شوفوا هذا c'est un masque en plastique كيما راك تشوفوا فيه دي لانيير هنايا ها هاوليك وتحليه شوف كي تحليه من الداخل كاين فيلتر وهذا لو فيت il est jetable وهذا الماسك سيتو انا بيرسونيلمون اللي عندهم دي بروبليم ريسبيراتور فرانشمون اون ريسبير تري تري بيان في هذا الماسك وها نوري لكم لو فيلتر الفيلتر هذايا جوتابل فيلتر اف بي 2 فيه 5 كوش جوتابل وهنا حبيت نوري لكم هادوما سي دي سوبور الناس اللي يبورط لو ماسك توت لا جورني يحطوهم هنا وهادوما سي ان سوبور ملاح للناس اللي يبورط لو ماسك توت لا جورني زون تري تري مال او زوراي دونك يديروهم باش هاد اللاستيك اللي مور الودنين ما يزيرش عليهم دونك ندوك نوري لكم كيفاش يجي هاملي كيفاش يجيو هاد الكروشيات اللي يشدو باش ما يزيروكمش مور الودنين فوالا لوكو هذا المنا يجي على لوكو البنات وليت ليكم هنا بدو فلاكون عندنا لو جيل هنايا كاين الجيل هيدروالكوليك وهنا كاين سوليسيون هيدروالكوليك لا ديفيرونس سي كو لا سوليسيون سي elle est plus liquide voilà que le gel et l'utilisation تاع الجل سي بلو كونفورتابل كاين سوليسيون علاش باسكو لا سوليسيون ليكيد بزاف كي ديري سي با براتيك على اليدين تسيح وكلش ou l'efficacité contre le virus les deux, soit solution ou le gel, c'est minimum 65 degrés d'alcool. Donc voilà, le minimum 65 degrés. Par contre, attention, pour le gel hydroalcoolique, ne lavez pas les mains, c'est-à-dire par exemple pour éliminer le gras, il vaut mieux se laver à l'eau et du savon, c'est-à-dire هادوما فاش براتيك تخرجوا معاكم كي تخرجوا ولا ولادكم يروحوا للمسيد ولا في لا جورني باش باسكو on n'a pas cette possibilité يغسلوا بالماء ولا بالصابون tout le temps donc هادوما c'est pratique pour les gens qui sont à l'extérieur le lavage très fréquent savon ينحي l'élimine la couche تاع السيبون par contre le gel hydroalcoolique ما ينحيش n'élimine pas le sébum parce que c'est bon c'est une protection de la peau voilà j'espère que كانت استفدتكم هذه الفيديو فهمتوا واش لازم واش لازم تمدوا لولادكم كي يخرجوا voilà il vaut mieux choisir le gel que la solution parce qu'elle est trop liquide voilà j'espère que عجبتكم je vous dis à très bientôt pour une autre vidéo